السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيت نوريكم الطريقة كيفاش تركبوا، كيف كتشوفوا كيفاش تركبوا الخيط ديال الابره. ها هو كيفاش تركبوا. بالنسبة ليا انا خياطة مخليها على الجوج هنايا في الغرزه كيف كتشوفوا. انا نبدا معكم كيف كتشوفوا. هذه بلاصة الجراره، كنجيبو الخيط هكذا كيف كتشوفوا، نرسم هنايا ونجيبو كنجي لهنايا كيف كتشوفوا. هكذا كنجيو لهاد البلاصة اللي هنايا، كنطلعوا الخيط من هنايا. بالنسبة ليا هادي الطريقة باش كنركب الخيط. هكذا كيف كتشوفوا طلعتو من هنايا وخرجتو من هنايا وعاوتاني طلعتو من هنايا. كنجي هكذا كيف كتشوفوا بلاصة tension، كندور هكذا وكنجي لهاد الخويط اللي كتشوفوا هذا، وكنهبط هكذا وكنعاود ثاني. انا شاده غير هكذا كندخلهم بجوج وسط هاد البلاصة. كنجي لهاد البلاصة كيف كتشوفوا بلاسين يعني كيف كتشوفوا. نوريكم الطريقة، هي هذه الطريقة. صافي كتلقاو ثاني هاد البلايصه اللي هنايا هكذا. كتجو ثاني لهنايا، بغيت نوريكم. انا التليفون شاده بايد وكن دخلت من هاد البلاصة فين هي. كنجي تاني لهاد البلاصة ديال هادي، كيف كتشوفوا نطلع كنطلع البرا كتشوفوا. صافي صافي ندخلوا الخيط هكذا. صافي هي دي الطريقة.